وقت الشطارة مع جامبو. أنا نشم في ريحة الغرب، في ريحة المسان، في ريحة رمضان. ايه هادي غير الحريرة سمريها عاملة فيك. قالوا لي خالتي نصيرة بطلة العالم في الحريرة. لا لا بطلة المسان برك. معليش قولي لي واش نديروا، واش يلزمنا؟ يلزمنا الماء، بصلة، طوماطيش، حبة بطاطا، حبة زرودية، ما نساوش العصبور، الدجاج ولا اللحم، ولازم لازم زيت. ايه بصح كاين حاجة واحدة أخرى، الماء. درنا الماء حبيت نزيدو زيتون. زيتون في الحريرة راك تمسخر. انا كي نجوع نولي ما نخممش. ما نساوش نفتو حبة جامبو في الحريرة قبل ما نكملو. كي بديتي تجوعي فيا زيدي في النار، زيدي زيدي زيدي. جامبو يبين شطارتك.